المحظوظات. دائما مع عملاق البلاستيك اللي هو japonais، جبنا لكم lampe LED في الشبوبي 10 pièces كما راكم تشوفوا، تشعل بيضاء وعندك blanche neige وتشعل في ال jaune، وتقدر تزيد للاناره وتنقص لها بطريقة جد سهلة. السعر تاعها 140، توصيل متوفر 58 ولايه. اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص، عندهم الواتساب، الفايبر، الانستغرام. donc نزيدو نروحو لرقم 2. عندنا grenade glace، هذه ديريها في la glacière madame، تحطيها في الثلاجة تبرد لك كيما نقولوا حنا، تحطيها في la glace حوالي ساعتين تجمد، و manteau بلا date راهي ما تفسدش حتى 2027. هذا راهو lot تاع المانيا، d'accord؟ راهو lot تاع المانيا، هذه يسموها grenade glace. نعم تشوف 100,000 عمي اللوزي. يا حسرة، هاوشت هاوشت، قالت لي زعكو، والله قالت لي زعكو الزبير، وش قالت لنا؟ المهم الامهات المحظوظات، هذه grenade glace يحطوها في la glacière تبرد لك كيما نقولوا حنا حتى 8 سوايع. كاينه كبيرة هذه دير 35 mille، وكاينه صغيرة هذه راهم يقولوا قداه دير 30 mille، يعني 30,000. نزيدوا وقت المسابقه، الامهات المحظوظات، عندك 50 commentaires، 50 partage، تربحي دبدوب. سلمى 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 سلومه، اخي قلنا لك ربحتي دبدوب، ليه ما ديتيش الدبدوب تاعك؟ زيد في شوارع كولومبيا تائه، الله يبارك الزعيم، ميرسي خويا تائه في شوارع كولومبيا، اهلا بكم. راجيه الفردوس، كثري les partages، جبت لك حاجة في الشبوبي وعلى بالي باللي تعجبك. هذا ليه المحظوظات، نعتذر على المكالمه، بارطاجيت وما ربحتش malgré كنت متاكدة باللي نربح. ام اولادي تربحي بربي ان شاء الله الاسبوع هذا 5000 عمي. هذه ركزوا معايا مليح، خلوني نشرح لكم، خلوني نشرح لكم، خلوني نشرح لكم. جبنا لكم الفكرة هذه في الشبوبي كما يقولوها الامهات، spécial الواش للزعتر، spécial للزعتر. هذه يا مدام تعمريها بالزعتر، تتحل هكذا قاعدة كيما المساك، تعمريها بالزعتر والله كيما نقولوا حنا بالزنجبيل، وتحطيها في الطاوه تغلي، والسعر تاعها 45,000 والتوصيل متوفر 58 ولاية. toujours 4 الزبير قعدي في la caisse دقيقة باه نديرو live. المحظوظات، جبنا لكم pique-nique familial تتكون من quatre pièces من كل les chopes و les plats، وزيد معاكم غرفة وفرشيطه 4 4، والسعر تاعها 65، ومعاها porte-manger، والالوان راح تكون تتفرق دائما. زيد جبنا لكم porte-manger تاع الدلاعه كما راكم تشوفوا فيها، السعر تاعها 25,000. زيدوا جديد، واش جبنا جديد؟ جبنا لكم الفكرة هذه، السلة تقدري ديري فيها كما نقولوا حنا قش الولاد، ولا تقدري ديري فيها الفط، ولا كما راكي تشوفي هكذا راح تعرفي افضل مني يا مدام، ما نعرفش خير منك. الشعار تاعنا هو ما نعرفش خير منك يا مدام، ديما ركز عليها. مانيش حاب نقدم لهي لا خاطركش la connexion دوك زيد يتودر لنا ال live وال signal راهو كتلنا اليوم. اليوم رانا في حرب من حروب مانيش عارف انا، حرب داهسه، حرب ما عندهاش حوايج top. merci راجية الفردوس. نركزوا معايا مليح، كل 5 دقائق 10 دقائق نطلق لكم فيديو في الشبوبي، وخليونا كثروا لنا ال partage، 50 partage، 50 commentaires تربحي دبدوب الاسبوع كامل من السبت للخميس، باه ما تنساوناش. صحتك الصفحة اللي تعطيك مش انا اللي نعطيك. جبنا لكم ال climatiseur كما راكم تشوفوا فيه، هذا فيه ال12 كما تسميوه انتم. عمي الزبير، هذا عمي الصاروخ ربح live. واش ربحت في ال live؟ واش ربحت؟ وديته ولا ما ديتوش؟ راني مديه. وقتاش تديه؟ دوك نديه. مواطن جزائري انا. والله ما تديه، والله ما تديه. انت تبارطاجي بغير مزيتك وما تديش الدبدوب. انت نعطيوك نطيبوا لك قهوة بزاف عليك، لاخاطر راك ديتهم كل الدبادب هذو، دبادب كل داه من الدار ويقول لي اليوم ندي دبدوب، كل سمانه يجي يقول لي ندي دبدوب. الامهات المحظوظات كثروا لنا ال partage باه تربحي معنا chope تاع البقرة. المحظوظات، كاين المحظوظات اللي يربحوا ال chope تاع البقرة هذا يدير 90,000، d'accord، وكاين اللي يربحوا معنا دبدوب. ça dépend على حساب تلقاها جده ولا عمه ولا خاله. الانسات ما نمدولهمش، الانسات رانا ما نمدولهمش خاطرش ما عندهمش الاولاد، نمدو غير اللي عندهم الاولاد، العمات، الجدات، الخالات. المهم رحي اللوز، كثروا لنا ال partage، كل 5 دقائق 10 دقائق يخرج جديد. المحظوظات ما تنساوناش هذه la vaisselle، la vaisselle هذه la marque ميتي سمارت تدير 8 ملايين ونص، كانت تدير 12 مليون ولات تدير 8 ملايين ونص، فيها 14 بيه تولي اميره. والله ما يعرف انت ليه الناس تسامح خير بالك ليه؟ شوف في النهار يجيو catégorie السمش الصيف، في النهار يجيو سبعة، الربيع والخريف والشتاء والصيف، زاد ولاو سبعة في النهار. على بالك واش يسميو هذه الفطيره؟ فطيره. هي كاينه الفطيره تاع القور وكاينه الفطيره تاع العرب. تعرف الفطيره تاع القور؟ ما نعرفش. الفطيره تاع القور هما يحسبوا على الشهره، والفطيره تاع العرب يحسبوا على المعزه. الشيوخ هذوك ما يفهموهاش، على بالي بلي الهضرة هذه ما يفهموهاش. تعرف تحسب على المعزه؟ ما نعرفش يا خويا. خويا انا تاع الدوار، انا نحسب على المعزه، نحسب لك ثاني على المعزه، ونحسب لك على الكباش، ونحسب لك على الحيوان من العقون كذا منه من هيه. المحظوظات 50 partage 50 commentaire تربحي دبدوب. المحظوظات 50 partage 50 commentaire تربحي دبدوب. المحظوظات 50 partage 50 commentaire تربحي دبدوب. كذا منه من هي. هذا عمي بن ثابت وشوية هارج اليوم، راه يقول خيرك عمي، بصحة ولا هنا. اللهم زد وبارك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. اللي تخدم الكرف هذاك. ها عمي واش المقله هذاك؟ عندنا الفوق في بلعله، هذيك الحطبه هذيك، الحطبه هذيك اللي يضربوا عندنا الفوق في بلعله قدام النخبة. اعطيك الصحة بابا، اللهم زد وبارك. تلقاها مكتوبة crêpière، حطبه هذيك، حطبه اللي تدير فوق المقله هذيك اللي يكبوا فيها. والله يا الاستاذة الصباح قالت لي غير نزعكم. هو جات وقلت لها طلعي، قالت لي ما حبش يجيب لي حوايج. هو كان معايا هو. والله غير قالت لي، والله قالت لي زعكم. قلت لها طلعي نبداو نديرو اللوجين. واش بيه عمي بن ثابت؟ عمي بن ثابت اليوم راه قال لك راني في حاله، قال لك حسدوني بغضوني طيحوني، قال لك ما قدرتش نخدم. هذا هو عمي بن ثابت. بن ثابت راه موش مليح اليوم. واحد في ال live، واحد في ال live واش قال لي؟ اسمع مليح الزبير، اسمع خلينا نهضروا، خلينا نهضروا، خلينا نهضروا. هاني راح نصور روحي. واحد في ال live قال لي لا راك مداير الخاتم ومداير الساعة، قال لي كسبه بهم. اسمع مليح. وواحد اخر خلينا نهضروا، وواحد اخر واش قال لي؟ واحد هذا قاعد يهضر، واحد مسكين شغل الناس. احنا نخدموا يا اخي، احنا نخدموا نديروا في les lives باه نبيعوا في السلعة كذا، من نشيخوا مع الناس، نشيخوا مع الناس كيما نقولوا حنا، نتعلموا واش يخص ما يخصش. واحد واش قال لي؟ واحد واش قال لي؟ يعني درت لهم les captures d'écran. عمار جيب لي خاتم، والله قلت له نشتري خواتم من بكري. هاد التليفون الاخرى خاتمي انا اللي كان هذاك داير لي كرتون. حطيتو التليفون. واحد خاتم داير لي كرتون، والله غير نشتري خاتم انا. اسمع مليح. قاعد انا تا تربح. روح ركز معايا مليح عمي بن ثابت. واحد مسكين واش قال لي؟ يا هما الانتقادات قالت. ماشي على الانتقادات. يعني من بعد ذلك خشيت نقرا. لا هاي تلح حوايج ما يعنيوكش. اطار عمل خليه اطار عمل، حاجة شخصية الانسان ما تدخلوش فيها. ايوا ما تسالوش، هو حر. دوك انا الشيء الانسان حر في نفسه. الشيء اللي ما فهمتوش، الشيء اللي ما فهمتوش انا كون فاهمك ونقول لك الشيء اللي ما فهمتوش. وفي عمره 70 سنة، واحد في عمره 70 سنة. حرية شخصية تاع خاتم وسلسلة، واحد ما يشارك، ما تشارك، واحد ما يشارك. الرسول عليه الصلاة والسلام كان داير خاتم. دوك تشوف واحد قال لي لا تتكيف، وانا demandé ت l'excuse. لا تكيف، لا تكيف. ايه قولوا اني مواطن جزائري كما تنتكيف نشم. ايه ندير كلش. شغل انا طايح من الفضاء والله العظيم. بصح ما تعرفش ت répondi. ما نهضرش معاه. لا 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 ما ت répondi لوش، ما تقدرش تهضر معاه. كون تهضر معاه تما درت له قيمة. دوك نعتوك، دوك نعتوكم. المحظوظات دايما مع المحظوظات. اسمع حنا ما نتكيفو ما نديرو والو. حنا لازم واش نديرو. يا والله غير شتيت نعرفو، يعني كيما نقولو حنا نروح ليه للدار نحرش عليه الكلاب يوكلوه. كنا نعرفو، دوك نعتولكم، دوك كنا نعرفو السيد هذا لا عنده اللي كان يعرفو واحد كيما نقولو حنا. يهديه ربي وينعتولنا برك، يهديه ربي وينعتولنا السيد هذا. هداني الزبير ريح ذنبه، تبان الفكرة مليح باه ما نصوركمش. احنا رايحين على روحنا. وين راح دوك تروح الزبير؟ نشري بصله وبطاطا. يا دوك تروح الزبير، كيف تشري البصله هذا؟ يا الزبير، الناس تخدم على روحها تشري البصله. حنا الناس تخدم على روحها والزبير يشري البصله. المحظوظات، يا ربي نلقى ال live هذا، يا ربي نلقاه ونعتلكم، نعتلكم يعني الناس وما فهمتش شنو هذو وش بيهم هذو. يو نتمنى تعرف نروح ليه للدار ندير لكم live في دارو. بسم الله، السلام عليكم l'équipe. واش تنصحوني؟ يا والله يا عمي بن ثابت ماشي هذا، لا لا والله والو. مادام تخدم على روحك ما تزيدش على روحك. l'équipe، السلام عليكم. والله غير نقول له حاجة برك. السلام عليكم. نقول له باللي حنا ماناش حالين حلبة تاع مصارعه. دائما مع بصح ليه داخل la page تاعي وتسينيالي فيا؟ واش درت لك؟ 50 partage، 50. 50 partage، 50 commentaire، يطلع ال live كذا منه من هيه. ما صراش ليا هذا. الله يرضى عليك. يا عمي بن ثابت، normalement تدينا للسطيف. والله غير normal، هاي دينا شوي ندورو ذاك روحنا. وين نديكم؟ اه. وين؟ دينا ندورو شوي وخلاص. وين نديكم؟ لو من جيت سطيف. اقسم بالله وتقول لي هيا اديني دوك ليبيا غير نديك، قسما بالله غير دوك ندير لهم live نروحوا لطرابلس نشارجي ونجيو هاي. ولا نروح نزل ال passeport للدار. اي لازم. زبير. هيا دوك المحظوظات، خلينا من الغاشي ورينا المواعن، دوك نوريك المواعن نعت لك. شفت الهضرة مليحة. ركزوا معايا مليح المحظوظات والمحظوظين، المحظوظين والمحظوظات. نعت لكم واحد الفكرة، فكرة في الشبوبي، فكرة فاش؟ في الشبوبي، فكرة لوزي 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 لوزي. واحد واش قال لي؟ كنا عطيت لكم واحد واش قال لي مسكين، اخي تبيع جملة. روح ازربه ازربه ازرب فرغ العب. اجري يا خليل. والله حكمتو مثلي وحده هكذا. ال live هذا طلع 2 ملايين. هيا نشطوا الحالة، نشطوا الحالة، نشطوا الحالة، راكم في لوحكم. روح روح دوك عليه ال garantie يكون يطيح لك ما نزيدش نحل ال rideau، والله يا الحانوت ما نزيد نحلو، راني حلفت والله. السعر تاعو ب 45 تتروح منه من مورا الامهات المحظوظات، جدات جدات هادو تاع الامهات المحظوظات. جبت لك تعرفي نشافه في الشبوب قوت باطل قداش 100,000 ما هو زكاره هكذا برك، زكاره باه يديو يدبدوب الناس كل تربح الدبادب. تعلقي في الكوزينة ديري فيه. جبتو منها اليوم؟ لا خاطرك هذا عنده ال ventouse، هذا يدور هكذا وهذا يدور هكذا وهذا عليك دباره، وقولي للعملاق ما يافيريش. وعندك ثاني نفس الشيء. قديم هذا. ايه. ريقله ريقل ريقل ريقله. كلش وانا غابني هنا مزيان. يروح يروح نعت لك. خالتنا 45,000 برك بالسكرات تاعو كلش 45,000 منه منك تروح تشري ب 400,000 حلوف عند العملاق تشري ب 45,000. فهمت ولا ما فهمتش؟ وهذا مركزين معايا، قلت لك d'accord ولا مش d'accord؟ زيد نروح لبلاصه خلاف. دوك كيما اليوم مكتفني هك ملي نط، ملي نط هو مكتفني هك، اقسم بالله كيما نهضر معاكم قسما بالله الا كذبت ان شاء الله ربي يحرقني. مكتفني هك نجي ندير live يقول لي ما ديرش. اتقي الله في نفسك. الزبير كبير. اتقي الله. الزبير. عندك friteuse معليش نعتنا نشوفو مازال ما طرحناهاش. واش راك خو؟ والله يا خويا العزيز غير شوف، غير ملي نط هو ميمون حاكمني هنا، حاكمني من الرقبة، اقسم بالله غير حاكمني من الرقبة، ما خلانيش نخدمها. ياي ما خلانيش نخدم، ما خلانيش حتى ندير لكم live، جيت ندير لكم live ما خلانيش، اقسم بالله. اي قسما بالله غير نحلف لكم كيما راني نهدر، راني نحلف ونتكتف سبحان الله. واش حتمني انا نحلف؟ خير نهدر لكم هضره histoire صارت لي ليلة. شوف كي نجي ندير live هكذا مثلا ما نقدرش، هكذا وحدي وحدي ما نقدرش. تدخل سلعه مثلا، تدخل سلعه جديدة ما نقدرش ندير live، اقسم بالله ما نقدر، ما نقدرش هكذا، ما نعرف ليه. الايامات هذه بركة.